حاج سيف الدين السبيعي، بدك تروق علينا شوي، خدنا بحرمك معلش، نحن تلاميذ وهيك يعني. سيف الدين سبيعي طالع بتصريح عم بيقول إنه ما بقينا نخاف، ما بقينا نسكت أبدا، ما بقينا نسكت طاول، هاي طاول طاول هاي من عندي. ويعني إذا ما صار كل شي مثل ما بدنا فرح نطلع مظاهرات. إنه هو خايف يتم فرض رقابة على الأعمال الفنية وهيك على الدراما السورية. سيفو، الدراما السورية حبيبي انحدرت على زمانك انت وقت صرت مخرج، وزملائك كمان من وقت ما بلشت الثورة وتنحوا المخرجين العظماء يلي رفعوا الدراما السورية. إذا ما بتعرف تخرج عمل يعني يتلائم مع البيئة السورية، خالي من الإباحية والتبويس وهيك يعني، تعلم من أستاذك حاتم علي الله يرحمه. معلش كلياتنا بنتعلم. تعلم شلون تخرج عمل يبقى فعلا بالذاكرة بدون الابتذال والرخص يلي اتبعتوه آخر 14 سنة وهيك هويت الدراما السورية على زمانكم مثل ما بتعرفوا وكل الموجودين بيعرفوا. فتعلم يا ابن الحلال، والله مو عيب غلط، كلياتنا بنتعلم، بشر نحن معلش.